في حديقة الحيوان ذهبت تلميذات الصف الثالث في رحلة إلى حديقة الحيوانات. رحب الدليل بالمعلمات والتلميذات. دهشت التلميذات عندما شاهدنا الفيل في قفصه. قالت أزهار: ما أضخم الفيل. قال الدليل: الفيل حيوان قوي يحب المرح. صاحت مريم: انظرنا انظرنا إلى القرود. الدليل: القرود نشيطة جدا وذكية أيضا وتقلد الإنسان. ها هي تأكل الفستق والموز. المعلمة تشير إلى الكنغر. انتبهن، نحن أمام حيوان غريب. الدليل: إنه الكنغر حيوان محبب إلى النفس، يمشي قفزة ويحمل صغاره في كيس لحمي على بطنه. ضحكت التلميذات. وهبة تقلد الكنغر في قفزه. نظر الدليل إلى الأسد وقال: أتعرفنه؟ صحت التلميذات: ومن لا يعرف الأسد؟ إنه ملك الغابة وأقوى الحيوانات. ما هو بيت الأسد؟ عريض. وأنثى الأسد؟ لبوة. وصوت الأسد؟ زئير. وابن الأسد؟ شرب. شاطرين. مخيف؟ أو ما هو لقب الأسد؟ ملك الغابة. ممتاز.